عند واو للتجارة. شوف هذا ب5 دراهم اللي هو منظفات الغسيل السائله. عندك هذا منظف مطهر متعدد الاغراض على 5 دراهم، شوف كبير وايد. هذا المبيض على كم؟ على 3 دراهم. وين؟ في واو للتجارة. هذا مسحوق الغسيل دراهم 1 كيلو. هذا ب8 دراهم في 3 كيلو. هذا ب8 دراهم 5 كيلو. شامبو للعباية ب5 دراهم. هذا معطر ومنعم للأقمشة، السعر على 5 دراهم. هذه الساعة على كم؟ على 5 دراهم. هذه المرضعة حق الأطفال على 3 دراهم. هذا سعره على كم؟ على 5 دراهم، على 5 دراهم، سعره على 5 دراهم. هذا حق تجار اللي هو الدخون والبخور وهالامور هذه على 5 دراهم ست حبات بلاستيك. عندك هالزولية اللي هني مترين ب3 امتار، السعر 70 درهم. هذا ال heater حق الماي سعره على 10 دراهم. على كم؟ على 5 دراهم وبنكهات مختلفة. هذيلا ب5 دراهم. شوف هذا الكبير، هذا ما شاء الله كبير. هذا على كم؟ على 10 دراهم، في روايح أو نكهات مختلفة. وهذا حق الشعر، هذا السعر ب5 دراهم. هذا بدرهمين، خذناه في فيديو سابق. هذيلا الحبة بدرهمين. واو للتجارة عنده شغلات بدرهم وبدرهمين وبثلاثة، شيء مرتب وحلو وجميل.